صباح النور على الزينات، على الغاليات تاوعي والغاليين، كيف راكم؟ انا والله لاباس الحمد لله. راني مع الكاوكاو نحمص فيه للحلوى. كاين الحلوى اللي درتها باللوز وكاين اللي درتها بالكاوكاو، وفي بالكاوكاو اللي تقول لك فلا الكاوكاو بوقولوا ماشي مكسرات. تحية الكاوكاو، تحية الكاوكاو. الحلوى بالكاوكاو تجي تهبل. انا نموت على بقلاوه الكاوكاو. انا بقلاوتي وعندي الجوز، وعندي اللوز وعندي الجوز، بصح البقلاوه حنديرها بالكاوكاو. يعني اللوز راح ندير به الحنيونات وراح ندير به الفاكهة. هذا مكان نديرو الحاجة الاقتصادية. تحية الكاوكاو، كلش راه غالي للبنات، كلش راه غالي. المهم حنا بقلاوتي وجدت بديت بها هي الاولى. اللي حب الوصفة راهي في القناة. ولكم تقولوا لي فله عطينا الوصفات تاع الحلوى. الحلوى اللي تحبيها حبيبتي تصيبيها في القناة، راني دايرة كلش عمري في القناة. على ذاك ما حبيت نعاود، surtout اللي قالت لي نجحت لي الجينواز. حبيبتي الوصفات كامل في القناة، وقولي لي واش تحبي ندير لعميرتي ندير لك. المهم شوفوا البقلاوه كيف جات مورقه، الله الله، شوفوا الشطارة، شفتوا الشطارة. المهم هنا بقلاوتي صاي عسلتها، قطعتها، زينتها بالجوز بالنوتات. انا الحلوة تعجبك غير نكملها نديرها في les caissettes ومسحمات صاي تتخبى للعيد. المهم انا كي بقات 4 ايام للعيد ديت الحلوى، درت المشوك. المشوك تاني درتو بالكاوكاو بالنوتات ويجي بنين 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 بنين. يغير اللي قالت لي فلا واش بيك دايرة التوت في المشوك. حبيبتي هذا ماشي توت العميره، هذه حلقومه عميرتي. وكرهت كل مرة cerises الكرز بزاف حبيبتي، الكرز الكرز cerises ياسر حبيبتي. انا انسانه نكره بالخف نمل، كل عام نديرو في هذيك الحبة تاع ال cerises. حبيت نبدل هذه الخطرة درت له الحلقومه حبيبتي، هذه الحلقومه تاع المشوك العميره جاهمه. ودرتو تاني في les caissettes وعسلتو. هذا ماما تموت عليه، ربي يحفظ لي ماما. انا ماما واختي يموتوا على الحلوة تاعي، اصلا الحلوة تاعي غير ماما واختي. ان شاء الله في العيد نروح نشوف ماما ونروح نشوف اختي، توحشتهم. المهم الحنيونات هنا درتهم باللوز بالنوتات. انا الحنيونات نحبهم باللوز ويجوا بنان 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 بنان. تحبي ديريهم بالكاوكاو ديريهم بالكاوكاو تاني يجوا يهبلوا. وانا نحب الكاوكاو خير من اللوز، غير كانت عندي شوية لوز يعني درتها. بالطليه تاعي بالنوتات انا نديرها بالحليب، على داك تقعد لي وتشد لي وتجي طرية طرية طرية، تجي تسخف يعني وتبقى لك طرية ما تيبسلكش. هذوك لما يديروها بالشربات تيبسلهم، يجي الحلوة تاعهم ما تجيش شابه. المهم انا نموت على الحنيونات بالنوتات، انا الحلوة المفضلة على قلبي الحنيونات، لازم يكونوا حاضرين في الحلوة تاع العيد، parce que هذه الحلوة ما نديروهاش كل يوم، حاجة باينة يا العراس يا العياد، ماشي تاع دايما، تاع دايما impossible. خبزه مسكوتشو حنا قهوينا على العيد خطره، العيد فرحه لازم نحتفلوا. هي صح كلش غالي احسن العام، بصح انسان يدير شوي شوي. المهم هنا البنيون تاعي لميتو، درت فيه اللوز الجوز البندق حلوة الترك ولم بسكوي مرحي، ولميتو بشوكولاته الطلي وشوية زبدة، انا ما نكثرش الزبدة بالنوتات. وزينتو نديرو تاني في les caissettes ونخبي. اختي قالت لي قولي لي ديك الحلوة كامل شكون ياكلها، انت راكي ريجيم. قلت لها تاكليها انت وماما وخاوتي وراجلي والحباب، هذه هي فرحه العيد. الحلوة ما نديروهاش ديما، نديروها في العيد، يعني يبقى العيد عنده بنته في حلوته. كيما رمضان عنده البنه في الشوربة والبوراك و deuxième plat، هذا هو العيد. هذه هي المراة الجزائرية ديما تتفنن في بيتها. هنا حندير الفاكهة كما شفتوا الجينواز، درت لها المكسرات، درت لها ولميتها بتوفيا كراميل. هنا عندي اللوز مرحي مع sucre glacé، خدمت العجينة تاوعي تاع اللوز وشكلت الفاكهة. شوفوا داك الكرموس بالحليب تاعو. الوصفة تاع الفاكهة مانيش حاطتها لكم في القناة، من بعد نحطها لكم في القناة بالنوتات. normalement بالك انا اني حطيتها وقيله والله ما عم بالي راني حطيتها ولا لا. المهم درت الفاكهة، لازم الفاكهة، لازم الفاكهة، كاش عيد بلا فاكهة يا البنات. سكنت لكم الحبة هكا باش تشوفوها. المهم حنا الحلوة تاعي كامل وجدت وتغلفت وراهي تسنى في العيد، راهي تقولنا كلوني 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 كلوني، فرحوا بالعيد، العيد فرحه. عواشركم مبروكة وصيام مقبول، وربي يتقبل منكم صالح الأعمال، والعيد فرحة وصحة عيدكم. يعني الصح في الفرحة، والله الصح ما في والو، بحاجات بسيطة ونفرحوا. المهم نفرحوا ونفرحوا أفراد الأسرة تاعنا، يبقاو غير الذكريات والله، يعني كلش. ليلة الشك الناس في بيوتهم وانا هامله. رحت شريت المرقاز بنوتات، شريت المرقاز تاع الدجاج وتاع اللحم. ما شريت اللحم، حنا عندنا البليديين لازم من الشوا في العيد، الشوا يكون مرقاز. حبيتي تزيدي معاها اللحم كيما انا حنزيد معاها سكالوب تاع صدر الدجاج، ندير الشوا، زدت معاه الكبده، زدت اللحم. بصح المرقاز لازم كامل في البيوت تاع البليديين فطورهم مرقاز. même هنا شريت الطماطيش، كانت خاصتني الخضرة الاخرى عندي. شريت الطماطم والفلفل، الطماطم غسلتها دوك نغسل الفلفل. وشريت حبيبه تاع خيار parce que نعرفوا يامات العيد يغلقوا، 3 ايام تاع العيد ما كان والو، لا خضرة لا والو. وشريت الزيتون، يعني شلتو هنايا الزيتون طبيعي، هذا طيب غير بالماء والملح بنوتات. انا ريجيم ما ناكلش المخللات. وهذا الحار للمسيو، تعرفوا الشوا يحب الحار، شهيتكم في الجنة. ندير العيد البليدي على حقه وطريقه، البليديين يفهموني. لازم النهار الاول مرقاز فطور والحشا رشته. وحوايج العيد نوري لكم شوي شوي، ماناش نحرقوا المفاجاة. هادو حوايج الميسيو وحوايجي انا شريت في الغاز بنوتات، شريت حوايج يهبلوا، ماشي راح نشاركهم معاكم. ما شريت جبيبه ماشي راح نشاركها معاكم هكذا باش عندي واش نوري لكم نهار العيد. نشارك معاكم جلابه تاع ماما، شريت لها جلابه تهبل يا البنات، جلابه في الحر بصح تهبل تهبل تهبل، ثقيلة وفي نفس الوقت خفيفة، même قماشها حرير. شريتها لها بالخمار تاعها من اروع ما يكون. وهنا اخر حاجة رحت ندوش كما راكم تشوفوا. بعد ما دوشت درت المخماريه تاعي، درت المخماريه واحد الريحة يا البنات، هذه المخماريه نموت عليها. صاي بنوتات، صاي بنوتات، غدوه نصبحوا معيدين، حنديروا الحنة الله الله ونرقدوا باش غدوه نوضوا معيدين. السنة تاعي تاع الحنة. وانتم البنات كاش حنة كاش بلي غاز الله الله والرشام والحنينه والكاس تاع الحليب. انا نحتفل البنات، العيد يجي خطره خطره في العام العيد بنوتات. انا نحب نحتفل، نحب نسرق لحظة من حياة بنوتات. تضحك لي الدنيا تضحك لك. نبدا بالميسيو، نديرو داك هكا الحنة في صبعو كما راكم تشوفوا للفال، العيد فرحه للفال هكذا. من بعد نلها نحنن ليا، ديروا الفال بنوتات، الفرحة مليحة والله، تضحك للدنيا تضحك لك. الانسان يفرح من يلقى هكا لحظة فرح، يفرح يضحك بنوتات. ولا غير كاين ناس بهم مكمهين ومكمشين، ما سبحان الله. الطاقة السلبية تجي متك ما هي البنات. افرحوا العيد فرحه. المهم هنا حنينتي الله الله. نغسل يديا ونشاركها معاكم. درنا الحنة الصباح، نصبحوا الله الله محنة الله الله يديا. شوفوا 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 كي راني فرحانة. رشمتها وحدي. شوفوا حتى المسيو درت له شوية في صبعو للفال. المسيو قال لي هبلتيني، قلت له لا لا للفال، ما عنديش ولاد. درت للفال الراجلي، ربي يخلي لي راجلي ان شاء الله، تاج راسي عينيا، نبغيه نموت عليه. المهم حنحنت يديا بحنة الحنينة، ان شاء الله ياماتي كامل يحنانوا وياماتي كامل يكونوا شابين. ونقول لكم عواشركم مبروكة وعيدكم مبارك. نرجع معاكم غدوة ان شاء الله في العيد. انا بنوتة نكمل حنينتي ونروح نرقد باش غدوة نوض بكري الله الله. انا préparer طابلتي تاع القهوة ون préparer غدوة فرحة بنوتات. غدوة الفرحة يا البنات، نروح نشوف ماما، توحشت البليدة، توحشت بلادي. نروح للشرق نبدل بنوتات، نبدل شوية. نقول لكم تهلاو في رواحكم، عواشركم مبروك.